السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين. ايوا اليوم يا اختي ثالث في البنيه عندي في الدار الكوزينه، رحنا بدينا كنزلجوا فيها. راه با زلج ليا هاد البوطاجي، هانتوما الزليج اللي اختاريت راه غزال هنا، راه ما عاطيش حقه التصوير، عرفتوا راه جاي فن بحال شي رخامه. المهم هنايا المفاجاه يا البنات هي الحمام اللي ما كنتش عواله كاع نصلحو، وواحد الساعه اتفقت انا وراجلي قلنا روينا مدوزينها في الدار، يعني التكرفيس كاين علاش ما نزلجوش حتى الحمام ونحيدوه علينا ونتهناو ونرتاحوا. ايوا هادشي علاش انا المهم راه با رجع قشرو ورجع ضرب له هكا داك الحراش وداكشي، المهم قادهم حيتاش الحيوط ما فيهمش داك الحرش المرطوب مزيان. ايوا قشرو وعاودوا عاد ديك ساعتين ان شاء الله غادي يزلجوا. وبالنسبه للزليجه البنات هذا هو الزليج اللي عزلت، راه مزيون كيشبه تقريبا لهذاك د الكوزينه، غير المهم هذه الزليجه جايه بيضه وفيها هذا الرخام بحال الذهبي بحال مارو بارد. الزليج الكوزينه لا جاي قري وفيه هذا الرخام هكا. المهم ما علينا مازال ان شاء الله نصور معاكم هكا بالتفاصيل وعن قرب وتفهموا شنو كاين. كي كتشوفوا المهم انا راه زلج هذا الحيط هذا، هانتوما يا اختي الزليج جا غزال. بالنسبه لهذا الزليج كي قلت لكم بالنسبه للبلانات اللي كنطبق في داري هادشي كامل الافكار ديالي، يعني داكشي كنديرو على ذوقي انا صراحه. ايوا والحمد لله ذوقي كيعجب كل شيء. هذا هو الزليج الحمام، درت انا هاد البري وهذا يعني ما درتوش ماط، وجا هكا اللون ديالو مفتوح باش هكا كيعطي الاضاءه وكيعطي الاسباس هكا في الحمام. المهم بالنسبه للسكن الاقتصادي البنات خصكم تمشيو غير في اللوانات اللي هما مفتوحين بحال كيعطيونا اتساع، راكم عارفين كيكون سكن اقتصادي الحد في القد كيقولوا. واخا انا الحمد لله الحمام راني بنيتو متيسم، حيتاش هاد الدار انا مسكنت فيها راه عاد بنيت هاد الحمام هذا اللي متابعني راه عارف كل شيء. ايوا دابا من زلجتو واخا متيسع درت له هاد الزليج هذا باش يزيد يعطيه الاضاءه ويعطيه واحد ليسباس، وعزلت هاد الزليج هكا كي كتشوفوا غير مرخم، يعني ما فيهش الزواقات بزاف وداك الشيء. المهم البنات ننصحكم بهاد الزليج هكا. ونزيدكم واحد القضيه اخرى، هي ان الزليج من الاحسن يكون هكا سامبل، يعني ملس، ما يكونش داك الطروات، يعني ما كيكونش داك الزواقه ديالو خارجه ولا شي حاجه، هذا كيجي ساهل في الغسيل وسميتو ما كيشدش الكالكير بزاف. ايوا المهم مازال ان شاء الله نفيدكم بزاف الافكار اللي استفدت حتى انا منهم، حيت انا كنتفرج في اليوتيوب في الفيديوهات اللي فيهم افاده هكا، وخديت افكار اللي فادوني صراحه في دويرتي وفي حياتي الحمد لله. وعندي حتى انا الحمد لله مع هادشي ديال الديكور، مع هادشي ديال البلانات في الدار كنموت عليهم، لا بالنسبه للفراش لا بالنسبه يعني الاثاث، بالنسبه هكا الاصلاح. هادشي هذا كنلقى راسي انايا كنلقى راحتي فيه، يعني عندي مع هادشي. يا اختي شكون اللي نبلاني لها شي دار كيفاش تصلحها ولا كيفاش تفرشها تواصل معايا. المهم غير كنضحك معكم البنات هنا. المهم راه كنت كنهضر وفي التالي قطعت الصوت، وليت قلت نهضر معكم هكا احسن حيت جاني الصداع هكا في الفيديو. ايوا هادشي اللي كاين. المهم راه مازال عاد غادي نفينيو الكوزينه، مازال غادي يتفينا الحمام، وان شاء الله كلشي غادي تشوفوه معايا في الفيديوهات القادمه، يعني ان شاء الله مي غادي نسالي الحمام ونسالي الكوزينه، ومازال بزاف الجديد في داري البنات. غير تابعوني وخليو واحد اللايك، واللي ما دايرش ابوني تابونا ويضرب في يضرب دويره في القناه ديالي، راه غادي تعجبكم بزاف واحد القناه اللي مفيده بسيطه. المهم ان شاء الله غادي تعجبكم انا متاكده. يلا المهم هنايا غادي نخليكم، غادي نقول لكم بسلام عليكم. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، وباش تشوفوا هكا التتمه ولا الكماله ديال الكوزينه والكماله ديال الحمام ان شاء الله ضروري ما ندير لكم واحد الجوله. خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.